السلام عليكم الاخوان، فيديو جديد كيف ديما نتكلموا فيه على الجديد اللي كاين. بالنسبة راه كنا شفنا ان بالعمري سينا 3 سنين كيف قلنا، قيمة ديال الصفقة 600 مليون. العام الاول غياخذ 180 مليون، في العام الثاني غياخذ 200 مليون، وفي العام الثالث غياخذ 300 مليون. هذه هي قيمة الصفقة ديال بالعمري. بالنسبة للاعب الرابع، بزاف الصحافة تتكلم على لاعب اسفي، الاسم ما بغيناش نذكروه، ولكن راه الصفحات راه نتوما كتدخلوا الفيس ولا اليوتيوب كتشوفوا بزاف كيهضروا على بزاف ديال الاسماء. اللي متاكدين منه هو انه لاعب في اسفي. ال poste بلا ما نتكلموا عليه، نخليو الاسم من بعد ان شاء الله تيوصلوا مع الاتفاق ان شاء الله. هادشي اللي كنتمناو. ما يهمناش ال poste الاخوان كيف ما تيتكلموا بعض الاخوان في ال commentaires، لا عندنا هاد ال poste عندنا هاد ال poste. المدرب اللي تيقول حنا كنتفرجوا، حنا الراي ديالنا راه كنحتفظوا به، ما يمكنش حنا غادي نمشيو نقولوا للمدرب لا هذاك ال poste راه عندنا فيه فلان مزيان. المدرب اللي كيشوف، المدرب اللي كيتحمل المسؤولية ديالو. الادارة التقنية كتقلب على داكشي اللي تيقول لها المدرب. حنا علينا نشجعوا الفرقة، هادشي اللي علينا حنايا. انتقاد، كلشي كيبغي يدير مدرب، لا هذا علاش جابوه، هذا ما كيستاهلش، هذا ما. حنا باش ما جابوه هما اللي كيتحملوا المسؤولية، ما نقدوش نمنعوهم وما نقدوش نعاونوهم في نفس الوقت. اذا حنا كنشجعوا الفرقة، نطلبوا ان هاد الانتدابات اللي جاو واللي غادي يجيو يعطيو الاضافة، ونشوفوا الراجل اللي بغينا نشوفو. وشكرا الاخوان.